ازاي نعالج على اساس بروتوكول مش على اساس تشخيص؟ ده بيحصل كتير في حالات الطوارئ، وبيحصل في بعض الحالات اللي احنا مش بنسعى فيها للتشخيص. اللي بيبقى مصلحة المريض مش في ان احنا نشخصه الاول، في ان احنا ناخد اكشن، في ان احنا نتصرف. زي حالات الغيبوبة، عندنا قاعدة في الطب بتقول اي غيبوبة هو انخفاض في السكر حتى يثبت العكس. في حالات الطوارئ، حالات الحوادث مثلا، مريض جاي في حادث وفي حالة إغماء، أو حتى مش في حالة إغماء، في بروتوكول للتعامل مع مريض الحوادث لا يعتمد على التشخيص. التعامل مع مريض الحوادث إن هو البروتوكول بيقول أول حاجة اطمن على نفسه، اطمن على مجرى الهواء، اطمن على ان انت تأمن المكان بتاع ادخال المحاليل، لان احنا نركب كانولا او يعني ننشئ مدخل للاوردة بتاعته علشان نقدر في حالة اذا احتاج ان هو انعاش للجهاز الدوري، ان احنا نلاقي مكان ندخله منه المحاليل والدم وهكذا. حتى واحنا لسه ما عرفناش عنده ايه، يعني حد من اهله يقول طب ما نشوف مخه فيه ايه، ما نعمل اشعه على المخ الاول. الكلام ده غلط. احنا مش هنشخص في هذه الحاله، احنا الاول نثبت حاله المريض ونصل به الى حاله الاستقرار ثم نشخص. طيب ليه منين جه البروتوكولات دي؟ جت من المحاولات السابقه، من كثره العيانين اللي ماتوا في اقسام الاشعه، علشان عايزين نشخصهم واحنا لسه ما امناش حياتهم، ان هم يموتوا من ان هم مثلا عندهم نزيف داخلي ومحتاجين تعويض هذا النزيف الداخلي، واحنا عمالين لسه ندور على نشخصهم في ايه في مخهم، في ايه في رجلهم، عندهم كسر فين، عندهم. ده كلام غلط. عندنا مثلا في بروتوكول ان اي مريض عنده اغماء، اي مريض في غيبوبه، ده عنده انخفاض في السكر حتى يثبت العكس. اي مريض غيبوبه عنده انخفاض في السكر حتى يثبت العكس. الاصول ايه؟ الاصول ان احنا نروح جايبين جهاز سكر ونحلل السكر ونشوف، لقينا نورمال نبدا ناخد الخطوه اللي بعد كده، نشوف مخه ونشوف وهكذا. طيب مفيش جهاز سكر، يبقى البروتوكول يقول ايه؟ البروتوكول يقول اديله سكر. احنا مش عارفين هو السكر واطي ولا السكر عالي، اديله سكر. طيب منين جبنا الكلام ده ان هو نديله سكر؟ ما لو احنا مش عارفين نعمل احسن حاجه ان احنا نحلله ونعرف هو سكره عالي ولا مش عالي عشان ناخد الخطوه اللي بعد كده. طيب مش عارفين نعمل ايه؟ اديله سكر. عرفتوا ليه جبتوا الكلام ده منين؟ من المحاولات السابقه اللي بينت لنا ان لو سكره كان عالي او نورمال مش هتحصل مشكله كبيره، لكن لو سكره كان قليل يبقى احنا بننقذه من مشكله كبيره جدا جدا، قد لا يمكن ان احنا نستعيد هذا المريض اذا اهملناه. ففي فده من امثله للبروتوكولات اللي بتبقى موجوده عندنا نشتغل عليها في حاله عدم وجود التشخيص. بل البروتوكول نفسه بيقول كده في حالات الطوارئ